الآن الشخير قد يصل إلى مرحلة أنه الإنسان يصير في عنده اللي هو ما يسمى بانحباس النفس أثناء النوم، أو ما يسمى بالسليب أبنيا سندروم، وهذا يعتبر من الأمراض الخطيرة ومضاعفاته كثير على جسم الإنسان، كثير على جسم الإنسان، بحيث أنها ما بتخلي أي عضو في جسم الإنسان لا تأثر عليه. هي بتأثر على الدماغ، بتأثر على القلب، بتأثر على الشرايين، بتأثر على الأوعية الدموية، بتأثر على النشاط الحيوي للإنسان. فالكتمة هي الجزء الخطير، أو هو عبارة عن المرحلة المتقدمة للإنسان، الناس اللي عندهم الشخير.